السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك بالنسبة لهذا الفيديو ان شاء الله غنكملو لا بارتي ديال لي زامورتيسمون. دونك اون فا فوار l'amortissement dégressif. Donc بالنسبة للامورتيسمون dégressif, ce système d'origine fiscale permet un amortissement décroissant. Donc on a les annuités qui كيكونوا عندنا décroissantes, les annuités étant plus fortes au départ. Donc, sont exclus de la pratique du système dégressif. Qui a deux types d'amortissement. Qui est l'amortissement linéaire, constante, les déjà je dans le vidéo سابق. Et l'amortissement dégressif, là je vais faire le vidéo inchallah. Donc, بالنسبة l'amortissement dégressif, qui est des immobilisations, mais qui تطبقش عليهم l'amortissement dégressif. Par exemple, les immobilisations en non-valeur, les constructions et les voitures personnelles. Donc, هادو exclu de la pratique du système dégressif. Donc هنا كيفاش كنحسبوا l'auto dégressif, c'est l'auto linéaire fois واحد الكوفيسيون. Donc le coefficient على حسب la durée de vie ديال داك l'immobilisation. إذا كانت la durée de vie 3 حتى ل 4 ans, donc غنضربوا في الكوفيسيون ديال 1.5. إلا كانت 5 ans حتى ل 6 ans غنضربوا في 2, وهنا plus de 6 ans غنضربوا في 3. دونك هذا بالنسبه للكوفيسيون على حسب لا دوغي دو في ديال داك ليموبيليزاسيون. بالنسبه لي زانويتي ديغريسيف في واحد لاني ان كنحسبوها بهاد لا ميثود هادي لو في ان ا او ديبي دو ليكزارسيس ان فوا لوطو روتوني. دونك شنو هي الفي ان ا او ديبي دو ليكزارسيس ان؟ هي الفي ان ا فان ديكزارسيس ان موان 1. يعني الفي ان ا ديال ليكزارسيس اللي فات هي الفي ان ا ديال هاد ليكزارسيس باش غنبداو هاد العام. دونك غنشوفوا هادشي في وسط ليكزارسيس. L'auto-retenu, c'est l'auto-dégressif. Donc, l'auto-retenu, c'est l'auto-dégressif jusqu'à ce que ce dernier devient inférieur à l'auto-constante. Ou بعبارة أخرى هو الكبير بين l'auto-constante و l'auto-dégressif. Donc, l'auto-dégressif كنحسبوه كيكون عندنا constante في التمرين. Donc, غنشوفوه في التمرين. و l'auto-constante كيتغير. ومن بعد شنو كيوقع؟ كنقارنو بيناتهم، الكبير بيناتهم هو l'auto-retenu. Donc l'annuité retenue et l'annuité dégressive. Donc نفس الشيء بالنسبة لي زانويتي، داكشي قلنا على لوطو غنقولوا على لي زانويتي. Donc l'annuité retenue هي l'annuité dégressive jusqu'à ce que l'annuité constante devient supérieure à l'annuité dégressive. يعني غناخدو l'annuité retenue هي دائما l'annuité dégressive حتى حتى ملي كتكون هي كبر من l'annuité constante. Une fois تكون l'annuité constante كبر من l'annuité dégressive كناخدو l'annuité constante. Donc كنرجعو l'amortissement constant. Donc بالنسبة l'exemple اللي غنخدمو عندنا un matériel industriel acquis le 15/10/2002 pour une valeur 432,000 درهم TTC. Donc TVA 20% est amorti en dégressif sur 5 ans. Donc هنا c'est la date d'acquisition 15/10/2002. هنا le prix d'achat ou bien le coût d'acquisition هو 432,000 درهم ولكن تعطانا ب TTC. إذا خصنا نحولوه لأوغ تاكس. ولوطو TVA في l'exercice هو 20% et amorti en dégressif. يعني كنستخدمو le mode d'amortissement dégressif. Sur 5 ans la durée de vie N هي 5 سنين. Donc la valeur d'origine hors taxe هي la valeur d'origine TTC مقسوم على 1.2. 432,000 مقسوم على 1.2 هي 360,000 درهم. إذا غنخدمو ب 360,000 درهم حيت قلنا دائما la valeur d'origine باش كنخدمو هي hors taxe. Donc l'auto linéaire. Donc بما أن N هي 5 donc كما ديجا شرحنا l'auto linéaire هو 100 على N هي 5. Donc 100 على 5 هي 20%. بالنسبة للauto dégressif كما قلنا هو لوطو لينيير فوا واحد الكوفيسيون على حساب ان. دونك الا رديتو البال ان هنا عندنا 5 اذا الكوفيسيون اللي غنستخدموه هو 2. دونك 20% في 2 هي 40%. دونك بالنسبه للطابلو ديالنا غيكون على هذا الشكل هذا. دونك اول حاجه باش غنبداو، دونك غنبدا من الاول. اول حاجه غنبداو هنا بلي زاني. دونك لي زاني عندنا 2002 ها هي تشرات في 15/10/2002. شحال فوتات عندنا؟ شهر 10 شهر 11 شهر 12 يعني 3 موا. ها هي كتبتها هنا 3 موا. 2003 12 شهر، 2004 12 شهر، 2005 12 شهر، 2006 12 شهر. دونك هنا شحال من عام؟ هنا عندنا 1 2 3 4 وعندنا 3 شهور. اذا بقات لينا واحد 9 شهور غتكون في 2007. دونك غنزيدو 9 موا في 2007. مزيان. بالنسبه لهنا الفي ان ا ديبي ديكزارسيس هنا كنحطو لوطو لينيير وهنا لوطو ديغريسيف هنا لوطو روتوني هنا لانويتي هنا الكيميل دامورتيسمون وهنا الفي ان ا فان ديكزارسيس. دونك نرجعو لهاد الفي ان ا ديبي ديكزارسيس في البدايه العام دائما هي لا فالور دوريجين ولا فالور دوريجين هي
360 ألف درهم. دونك نحطو هنا 360 ألف درهم. كيفاش كنحسبوا هاد لوطو لينيير؟ دونك لوطو لينيير كنحسبوا بهاد الطريقه هادي. شحال فوت عندنا لي موبيليزاسيون في 2002؟ فوت عندنا 3 موا. دونك كنشدو 3 نقسموها على لا دوغي دو في كامل. لا دوغي دو في كامل هي 5 سنين، ونحولوها للاشهر. 5 في 12 هي 60. دونك 3 على 60 فوا 100 غتعطينا هي 5%. لوطو ديغريسيف حسبناه ديجا هو 40، غنحطوه كامل هنايا. دونك لوطو ديغريسيف غيبقى عندنا واحد اللي كاين كونستانت، غتبقى هنا 40%. بالنسبه للوطو غوتوني كنقارن شكون كبر، واش 40% ولا 5%. دونك 40% كبر من 5، اذا غنخدمو ب 40%. بالنسبه لانويتي كيفاش غنحسبوا لانويتي؟ دونك لانويتي ديال 2002 هي 360 ألف في 40% في 3 على 12. دونك دائما لانويتي سي le VNA début d'exercice fois l'auto retenu fois 1 sur 12. دونك 1 sur 12 هي 3 على 12. دونك غتعطينا هي 36 ألف. شنو هو الكيميل دامورتيسمون؟ سي لونسومبل ديال لي زانويتي. وبما انني انا في العام الاول يعني 36 ألف غتساوي هي نفسها لانويتي. الكيميل دامورتيسمون هو نفسه لانويتي. نمشيو لفين افان ديكزارسيس. كيما شفنا الفين افان ديكزارسيس سي لا فالور دوريجين موان الكيميل دامورتيسمون. يعني غناخدو 360 ألف لا فالور دوريجين ناقص 36 ألف غتعطينا 324 ألف درهم. دونك هاد الفي ان ا فان ديكزارسيس ديال 2002 غتولي هي الفي ان ا ديبي ديكزارسيس ديال 2003. دونك نحطوها هنا 324 ألف درهم. نمشيو نحسبوا لوطو لينيير. كيفاش غنحسبوه؟ دونك شحال فوتات عندنا في 2003؟ 12 شهر. دونك غنديرو 12 هنا مقسوم على كانت عندنا ديجا 60 ومشات منها 3، غنديرو 60 ناقص 3 غتبقى 57. دونك 12 على 57 فوا 100 غتعطينا 21.05. دونك لوطو ديغريسيف توجور هو 40%. كبر اش 40% كبر من لوطو ديغريسيف كبر من لوطو لينيير. اذا دائما لوطو غوتوني هو 40%. نمشيو لانويتي نفس الشيء. لانويتي سي الفين ا ديبي ديكزارسيس 324 ألف مضروبه في 40% تعطينا 129,600. الكيميل دامورتيسمون سي لونسومبل ديال لي زانويتي. حنا في العام الثاني، اذا غنشدو لانويتي ديال العام الكيميل دامورتيسمون ديال العام فايت زائد لانويتي ديال هذا العام باش تعطينا الكيميل دامورتيسمون ديال هذا العام. دونك تعطينا 36 ألف زائد 129,600 تعطينا 165,600. الفين افان ديكزارسيس نفس الطريقه كما قلنا. دونك ردوا البال لهاد الفين افان ديكزارسيس. الخطا اللي كيوقع اننا كنشدو اش؟ دونك كنمشيو نشدو هذا اللي هنا الفين افان ديكزارسيس كنمشيو نقصو منه الكيميل. دونك خطا. دونك جوج حوايج هنا، جوج طرق وتبعوا معايا مزيان. دونك يا اما نشد لا فالور دوريجين نقص منها لا كيميل دامورتيسمون، والفالور دوريجين راه وحده اللي عندك هي 360 ألف. اذا غنشد 360 ألف نقص منها 165,600 غتعطينا 194,400. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه شنو هي؟ غنشدوها 324 ألف فير ديبي ديكزارسيس نقصوا منها لانويتي غتعطينا نفس العدد 194,400. دونك كما قلنا الفين افان ديكزارسيس ديال هذا العام هي الديبي ديكزارسيس ديال العام الجاي. دونك غنحطوا 194,400. نفس الطريقه هنا كيفاش غنحسبوا هاد لوطو لينيير. دونك شحال فوتات عندنا في 2004؟ 12 شهر. 12 على 57 ناقص 12 اللي مشات في 2003 غتبقى 45. 12 على 45 تعطينا 26.66. دونك لوطو ديغريسيف توجور هو 40%. دونك دائما لوطو ديغريسيف اللي كنلاحظوا هو الكبير، اذا هو الغوتوني 40%. نمشيو لانويتي. دونك بالنسبه لانويتي ديال هذا العام 77,760 كنحسبوها نفس الشيء. الفي ان ا ديبي ديكزارسيس 194,400 مضروبه في لوطو غوتوني 40% تعطينا 77,760. دونك الكيميل دامورتيسمون غنشدو هاد 77,760 نزيدو عليها الكيميل دامورتيسمون ديال العام فايت 165,600 تعطينا 243,063. الفين افان ديكزارسيس نفس الطريقه كما قلنا. غنشدو اش؟ لا فالور دوريجين 360 ألف نقصو منها 243,360 تعطينا 116,640. هذه هي اللي غتولي الديبي ديكزارسيس العام الجاي 116,640. كيفاش غنحسبوا هاد لوطو لينيير؟ نفس الطريقه. شحال فوت عندنا لي موبيليزاسيون في هذا العام؟ 12 شهر مقسوم على 45 ناقص 12 تعطينا 33. دونك 12 على 33 هي 36.36%. لوطو ديغريسيف توجور 40%. لوطو غوتوني الا كنلاحظوا هو الكبير، اذا غنخدموا ب 40%. 46,656. دونك هاد لانويتي غنشدو 116,640 مضروبه في 40% تعطينا 46,656. دونك غنجمعوا الكيميل مع الكيميل دامورتيسمون ديال العام فايت تعطينا 290,016.
لا فالور دوريجين 360000 ناقص 290016 تعطينا 69984. هي الفي ان ا ديبي ديكزيرسيس ديال 2006 69984. دونك كيفاش غنحسبوها هذا؟ دونك غنشدو 12، دونك فوت عندنا لي موبيليزاسيون في 2006 12 مقسوم على 33 ناقص 12 اللي مشات، دونك هي 21. دونك 12 على 21 تعطينا 57.14. دونك هنا خصنا نردو البال، عندنا لوطو لينيير اكبر من لوطو ديغريسيف. واش قلنا؟ اللوطو غوتوني هو الكبير بيناتهم، اذا هنا ما غاديش ناخذوا 40%، بينما غنخدموا بهادي ب 57.14. وإلا جينا نخدموا ب 57.14 خرجينا الفاصله في لانويتي، اذا من المستحسن اننا نخدموا بهادي بحال. دونك نخدموا ب 12 على 21. دونك 12 على 21 فوا 100 هي 57.14. دونك عندنا لوطو غوتوني هنا هو 12 على 21. علاش؟ حيت لوطو لينيير كبر من لوطو ديغريسيف، اذا غنخدموا بلوطو غوتوني هو الكبير بيناتهم، اذا 12 على 21. غنمشيو لانويتي. دونك لانويتي اش غتساوي؟ ديال 2006 هي 69984 في 12 على 21 غتعطينا 39991. نزيدو على الكمال دونك العام فايت 290016 تعطينا 330007. دونك الكيميل دامورتيسمون حسبناه. كيفاش نحسبوه؟ الفي ان ا هي دائما 360000 ناقص 330007 غتعطينا 29993. دونك من هنا غيتبدل شحال من حاجه. دونك هنا ملي كنوصلوا لهاد الحاله ان هاد اللوطو لينيير كيكون اكبر من لوطو ديغريسيف، بحال قلتي كنرجعوا لامورتيسمون كونستونط. شنو هو لامورتيسمون كونستونط؟ اننا خصنا نفيكسيو هاد الفي ان ا هادي اللي هي لا باز كالكول. دونك هادي خصها تفيكسا. علاش؟ حيت من هنا ولا عندنا لوطو لينيير اكبر من لوطو كونستونط اذا كنرجعوا لامورتيسمون كونستونط. واش واضح؟ دونك 69984 غتفيكسا هنايا، غتولي هي 69984 لان غنفيكسيو لا فالور دوريجين. غنجيو لوطو هنا. لوطو كيفاش غنحسبوه؟ شحال فوتات عندنا هنا في هاد لو موا في هاد لاني 2007 فوتات عندنا 9 على 9. دونك 21 ناقص 12 تعطينا 9 على 9 هي 100%. مزيان. ملي نفيكسينا لوطو خصنا نفيكسيو الفي ان ا لا باز كالكول ونفيكسيو حتى لوطو. دونك لوطو غوتوني هو 12 على 21، اذا اللوطو غيكون كونستونط. دونك غنشدو كيفاش نحسبوا هاد لانويتي ديال هاد العام ديال 2007 هي 69984 في 12 على 21 في 9 على 12 غتعطينا 29993. 29993 زائد 330007 تعطينا 360000. اذا دائما في العام الاخير ملي كيكون داك لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي الكيميل دامورتيسمون اللي لاحظتو كيكون نفسه لا فالور دوريجين، و الفي ان ا كتساوي 0. دونك 360 ناقص 360 تعطينا 0.